نمشي ندير واحد القهوة واجي نهضروا واحد شوية. يا سلام. في هذا الفيديو الدراري والدريات غادي نبارطاجي معكم واحد الصور، وكل صوره عندي معها des souvenirs، وغادي نحكي لكم الاحداث والوقائع اللي وقعوا ليا في هاد الصورة هادي. Let's go. هاد الصورة هادي الدراري والله فيها واحد الكمية ديال الاحاسيس ما يمكنش الدراري. هاد التصويره هادي بالضبط 13 ديسمبر 2018 بالضبط مع 12:17 دقيقة. هذا هو النهار اللي غادي نسافر فيه، غنهبط فيه لتركيا. وفي هاد التصويره هادي مشيت عند امي حتى النهار اللي غنمشي فيه وقلت لها راه غنمشي لتركيا، ومسكينه ما تيقتنيش، مع كان جا الزهايمر في الايامات الاخرى ديالها، شي سولتني شي 4 ولا 5 المرات اللي كتسول فيا واش بصح غتمشي. في الاخر قلت لها راه بصح والله حتى غنمشي. مسكينه بدات كتبكي، فانا ما بغيتهاش تجي تقلق، قلت لها لا غادي الافران غندير واحد يومين ونعاود نولي. الصراحة التصويره هادي فيما كنرجع ليها كيضرني قلبي الصراحة والله. الصورة الثانية الدراري في 13 ديسمبر 2018، هذه في مطار محمد الخامس مع 4:03 دقائق. 4:03 دقائق في هاد اللحظة غادي تجي الطيارة وغادي نخرجوا باش نمشيو للطياره ديالنا. مشيت في العربية، هذا فيديو ماشي صوره، هذه في شارع المليون في تقسيم. انا الصراحة انا كنت فاش كنجيب واحد العقلية قاوري، انا الناس كلهم جايبين كارطابلات وجايين باغيين يهبطوا الحدود وما نعرف اش باغيين يخربقوا، وانا جاي كنهبط كندور كنشوف كنتسركل ديال براسي touriste زعما ديك اللعيبة. المهم نعيش نشوف داكشي، ممكن مرة اخرى ما نعاودش نشوفو. هنايا شاري داك الدونر ديالهم. هذه في غلطه، هذه في غلطه طلعت خلصت ما نعقلش شحال، شي 200 درهم مغربية. طلعت للفوق الغلطة، واحد ال view واعر. تركيا الصراحة اسطنبول زوينة في الشوفه في داكشي ديال. انا من الفوق ديال في غلطه. ذكريات الدراري هادو نقول لكم فاش. هادي في 14 ديسمبر 2018، في 14 ديسمبر 2018 مع 1:50 دقيقة. التصويره هادي واحد ال camp في البانيا، في تيرانا، في العاصمة البانيا تيرانا. انا كنت ضربت الطريق وكنت ضعفيت، كنت دخلت غليظ، شديت الطريق غليظ، وملي وصلت لالبانيا ضعفيت بزاف. ذكريات des souvenirs. التصويره هادي الاصدقاء في واحد ال camp عاوتاني، ولكن هادي في صربيا، في واحد ال camp. هادي في 15 ديسمبر 2019 مع 6. هنا كنتسناو في الماكلة يجيبوا لنا الماكلة، واحد الماكلة كناكلوها كنعسو ما كنبقاوش نفيقو حتى الغد لي، ما عرفتش كيديروا لنا في وسط منا. هادي في 2019. شوفوا الدراري هنا راه كنبان مدمر، كيبان عليا بنادم مدوز العذاب. هاد التصاور هادو الدراري اللي غنوريكم دابا، هادو اللي كتشوفوا دابا، هادو شفت فيهم الموت. كان معايا واحد الصديق ديالي مسكين مغربي، واحد الراجل كبير هو كيبان لكم في التصويره. اكيد كنقول لك والعذاب هادي ما بين الحدود ما بين صربيا والبوسنه، العذاب كنقول لك ناقص 10 كنا غنموتوا. شوفوا الدراري هاد التصويره هادي، انا والدري مسكين انا في واحد ال village كاين على الحدود، مسكين ها هو عبد المولى. عبد المولى مسكين شوف مضم. عرفتي شنو واحد الثلج وناعسين في الزنقة الدراري، شو هاد الثلج كامل وناعسين في الزنقة العشرة، والله الا ناعسين في الزنقة والبرد وناقص 10. في هاد النهار هذا كنت درت هاد الفيديو هذا اللي غيبان لكم دابا. ها انتم كتشوفوا ناقص 4 ناقص 5 ناقص 10 وما لاقينش فين نباتوا، الفلوس ما كايناش، نقلبوا على خربه ما كايناش. يلا لقينا واحد الخربه هنا كنتسناو نطيحوا، نزيدو نطيحوا شوية الليل ونمشيو ليها. ها انتم الثلج ما كاين حتى شي حاجة، فلوس ما كايناش، الثلج حابسنا، المعاناة الميزيريه. هنا غنقول لكم الدراري اي واحد كيفكر يحرق يعرف بانه راه غينتظروا هاد الشيء، غينتظروا البرد. هنايا الدراري حنايا مريحين كنسخنوا. مخبيين في واحد اللعيبة والثلج والبرد. وعاود المولى جبد التليفون ديالو ودار Tom et Jerry. شوفوا الدراري، شوف، ما كاينش. عبد المولى راه مسطي، راه كان دار معايا الطريق، راه ما تحش معاه بهاد الطريق، راه الضحك راه غادي وكنت شد كرشك وبقى تضحك مع عبد المولى. هاد التصويره هادي الدراري، هادي في بلغراد، في العاصمة بلغراد. كان فينا الجوع وما كانوش عندنا بزاف د الفلوس انا وعبد المولى، وكنا مشينا لواحد ال market كبير عندهم هنايا ودخلنا وكنقلبوا على شي حاجة ناكلوها ولكن تكون حلال. فبقينا كنقلبوا كنقلبوا ما لقيناش، ويتبان لنا واحد اللعيبة حاطين هاد اللوبيا. حنا نقول لعبد المولى، قلت له واش ناخذوا اللوبيا؟ قال لي ناخذوا اللوبيا. عبد المولى ما كيقولش لا. مشينا قلنا ليه دير لنا جوج ديال اللوبيات، واحد الطويسات ديال اللوبيا، وخدينا كوكا واحد باري زوينه. وملي خدينا ديك اللوبيا وديناها وحطيناها باش ناكلوها، يلا بدينا كناكلو، حنا نلقاو دايرين فيها واحد الطروفه واش د اللحم واش د القديد واش ما عرفتش شنو. وانا نقول لعبد المولى، قلت له تحشات لينا خالي. قال لي علاش؟ قلت له راه فيه اللحم اصاحبي. قال لي هانيه، قال لي هانيه، لوح اللحم وكل اللوبيا. والله الا des souvenirs الدراري وحق الله. هاد التصويره هادي الدراري، تحياتي للدري هذا ظريف الله عمرها داود خريبكه، تحياتي ليه. الا كان كيشوف الفيديو راه غادي يعرفني، ظريف الدري هذا. وهاد التصويره هادي كانت في période كورونا، كانوا سادين عندنا في واحد ال camp في صربيا حدا الحدود ما بين مونتينيغرو وكوسوفو، وكنت غوفلت بزاف. وانا نقول لهاد الخريبكه، قلت له واش تحسن ليا؟ قال لي نحسن لك. قلت له واش كتعرف؟ قال لي كنعرف. ومسكين دار راك عارف dépanner باش ما كان، دار ليا واحد الزويف ومشى جاب واحد الماكينة وداك كيتعلم في ريوس لي تاب. des souvenirs الدراري والله. التصويره هذه الدراري في البوسنة والهرسك، الى عقلتوا الدراري شكون ربما داروا قراو لينا في ال quatrième année ولا ما نعرف، غافريلو برينسيب والحرب العالمية وولي العهد ديال النمسا. هنا هاد التصويره هادي دايرين كيعطيوك التاريخ، يعني القصة ديال تاريخيا على هاد القصة ديال غافريلو برينسيب وولي العهد النمساوي. وهنا بالضبط فين مات داك ولي العهد ديال النمسا، هنا فين ضربوا غافريلو برينسيب قرطاسه، ماشي قرطاسه وقيلا ضربوا قنبوله هنايا الدراري. تصورت عندها هذا خصنا ن profiter هادشي. انا في سراييفو العاصمة البوسنة والهرسك. المهم اصدقائي، شكرا على المتابعة ديالكم. كيف ما شفتوا partagينا معكم بعض الصور، بعض les souvenirs. مازال عندي بزاف les souvenirs. اللي عجبكم هذا ال content ديروا like وخليو comment وقلنا في les commentaires زعما بغينا الجزء الثاني نديرو لكم ان شاء الله. شكرا بزاف على المتابعة ديالكم وان شاء الله الله.